هذا اقوى détox ممكن تعطيوه للذات ديالكم. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيات؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة ان شاء الله. شنو جبت لكم؟ la commande من iHerb. اخر commande جاتني من ال site ديال iHerb، هو ال site البنات اللي كن partager معكم المكملات اللي كناخذ من عندهم، وخليت لكم ال link ديالو باش نتقداو منه البنات. بالنسبة للبنات ديال المغرب وديال الجزائر والدول العربيه، راه ممكن البنات تاخذوا من ال site نيشان، دخلوا تسجلوا في ال site وتاخذوا بوحدكم، راه كيرسل. المهم انا تاكدت انه كيرسل المغرب، كنظن حتى الجزائر. المهم الدول العربية مادام كيرسل المغرب كنظن كيرسل حتى الجزائر والدول العربية بصفة عامه. هو راه كيرسل العالم كامل تقريبا، ولكن انا تاكد على المغرب، تاكدت انه كيرسل حتى المغرب. دخلوا تسجلوا البنات، راه عندهم application، télécharger هذيك l'application. Site مضمون البنات، انا كنتقدم منه دابا شي عامين. Les produits فيه زوينين. المهم داكشي اللي كن partager معكم البنات راني مجرباه. Alors نبداو على بركة الله ونوريكم اشنو خديت في هاد la commande هادي. Alors البنات، مادام الصيف ما بقيتش كنستعمل منتوجات بزاف على البشرة ديالتي، ولكن جبت مكملات اللي غتعاوني من الداخل. وصراحة البنات غزالين والله البنات، يعني تستعملوهم العام كامل ما تندموش عليهم. Alors شنو خديت البنات باش نوريكم؟ كنظن هاد الفيديو ما غاديش نوريكم كاع المكملات، غندير شوية بشويه، كل مرة ندير فيديو ن partager معكم شنو اللي خديت. Alors اول حاجة بعدا غادي نبدا معكم. اول حاجة انا خديت، يعني بديت كناخذ مني جاتني la commande، وهي كلوريلا البنات. كلوريلا هذه عشبه البنات، بحال سبيرولينا، بحال الكلوروفيل، كنظن غتكونوا سمعتوا بها. يعني مادة طبيعيه. نوريكم الشكل ديالها داخل، اقراص هكا خضرين حيت طبيعيين البنات. هذه عشبه، هذه ديال اش البنات؟ هذه un antioxydant، يعني هذه كت détox الكبده ديالتنا، الذات ديالنا كاملة البنات. هذه كدير لينا واحد nettoyage الجسم رائع، غزاله البنات، وما عندكمش مناش تخافوا منها. Alors هذه اللي خديت انا 500 ملغ، فيها 200 حبه. انا كناخذها البنات، بديت اول مرة بديت الاستعمال ديالها كناخذ جوج حبات، جوج ديال الحبات، ومن بعد وليت كندير ثلاثه، ممكن توصلوا حتى لخمسة. انا اكتفيت بثلاثه. انا vraiment والله حسيت يعني بفرق كبير، ولات عندي واحد الطاقة في الجسم. اولا هذه البنات راه كتساعدنا باش ن éliminer المعادن الثقيلة اللي كتكون يعني في الماكلة اللي كناكلو، كتراكم لينا البنات في الكبده وفي يعني في الجهاز الهضمي، وهذا هذه كتعاوننا ان ن éliminer وهم، نخرجوهم من الذات ديالنا. والله البنات يعني خذوها ما تندموش عليها. كتحس بواحد الطاقة تتولي عندكم، كتحس بواحد الاشراقه حتى في الذات ديالتكم. مكمل اللي لا بد منه الا بغيتو تبداو اي traitement. هادي كدير لكم واحد ال nettoyage ديال الذات ديالكم، عاد ممكن تاخذوا يعني تاخذوا البنات مكملات اخرين. هذه هي la base البنات، ضروري منها. كتنقي لكم ذاتكم كاملة باش اللي من بعد يعني اي مكمل خديتيه من بعد كيت absorba، يعني كيعطي مفعوليه في الذات ديالنا. هذه هي اللي غادا تصفي لينا الذات ديالنا كاملة، باش حنا مني كندخلوا مكمل واحد اخر او كندخلوا مثلا اي حاجة بغينا ندخلوها للذات ديالنا، كتعطي مفعول، يعني كنحسوا بالمفعول ديالنا. كتاني حاجة اللي بديت وهي NAC. هذا حتى هو البنات، هذا البنات هو détox، هذا اقوى. اقوى détox ممكن تعطيوه للذات ديالكم، ممكن تستعملوه في الذات ديالكم. هذا البنات هذا كيعاون باش الكبده ديالتنا تفرز الجلوتاثيون. البنات الجلوتاثيون كنظن غتكونوا سمعتوه مؤخرا، يعني في السوشيال ميديا بزاف ديال البنات وديال المشاهير كيستعملوا الجلوتاثيون باش كيبياضوا، باش كيحيدوا التصبغات من البشرة ديالتهم. يعني كيدخلوها، يعني كياخذوا شي حاجة من الداخل، ماشي غير الكريمات اللي كتقول لك كندير غير الكريمات وكندير هاد الكريمة وحيدوا لي التصبغات وتنقات لي البشرة ديالتي. Non البنات، راه كيستعملوا الجلوتاثيون يعني على طريق الفم او على طريق الوريد. كاينين يعني كلينيكات كيديروا على طريق الوريد. Alors انا ما خديتش الجلوتاثيون نيشان البنات، حاولت اني ناخذ هاد الناك هذا البنات اللي هو غادي يساعد الجسم ديالي، حيت البنات الجلوتاثيون الكبده ديالتنا déjà كتفرزو بوحدها، يعني كتخرجوا بوحدها، ولكن البنات مع التغذية ما كتكونش مزيانه، ما كتكونش عندنا، يعني ما كنديروش رياضة ولا كنديروا داكشي قليل، كيكون واحد الخمول، يعني ما كتفرش لينا ما تتبقاش تفرز لينا الجلوتاثيون. Alors غادي نعاونوها بهاد الناك. هاد الناك كيعاون الكبده ديالتنا باش تفرز لينا الجلوتاثيون. انا كنفضل ان ما تاخذوش، يعني الا كنتو باغيين تاخذوا الجلوتاثيون بداو بالناك هو الاول، غادي تعاونوا الكبده ديك، بداو يعني بالكلوريلا غادي تصفيو ذاتكم والكبده وهذا، وغتعطيوها من بعد تبداو تدخلوا الناك باش بوحدها غتبدا تفرز في الجلوتاثيون. يعني ما تدخلوش نتوما، حيت الجلوتاثيون البنات اللي خديتوه صعيب باش يتمتص في الامعاء ديالنا. من الاحسن تعطيو هاد الناك هذا، ما عرفتش الكلمة بالعربيه، مهم كيتسمى precursore باللغة الايطاليه، ما عرفتش البنات بالعربية شنو كيتسمى. كيعاون الكبده ديالتنا باش بوحدها تعطي هذاك الجلوتاثيون، تعاود تنتج هذاك الجلوتاثيون. يعني هذه الكلمة تنتج، اسمحوا لي كلمات البنات العربية راه ما عنديش كلمات يعني مضبوطين بالعربيه، نقدر نقول لكم باللغة الايطاليه، ولكن كاين اللي غيفهم كاين اللي ما غاديش يفهم. المهم انا نحاول ما امكن انكم تفهموني، الا ما فهمتوش كتبوا لي البنات، راني كنجاوب على التعاليق كاملين. قلت لكم البنات يعني كناخذوا هذا باش الكبده ديالتنا كتنتج بوحدها هذاك الجلوتاثيون، البشرة البنات كتولي صافية، ماشي غير الوجه، البشرة كاملة، يعني ذاتنا كاملة كتولي صافية. اللي عندها الحبوب في البشرة كيحيدوا، اللي عندها تصبغات كيبداو شوية بشوية كيبداو يحيدوا، حيت كندخلوه من الداخل، يعني الكبده ديالتنا كتبدا تنقى البنات، كيبدا واحد détox من الداخل، يعني من الداخل ديالنا، ماشي غير اي كريمات على برا حتى هما يعني مزيانين mais، ولكن ملي كتنقي من الداخل احسن انك كتبان النتيجه. يعني كيقول لك المثل المغربي: المزوق من برا اخبارك من الداخل. الداخل نقيو باش تبان يعني النتيجة على برا، حيت البنات التصبغات او الحبوب او البشرة اللي شاحبه او داكشي كامل من الداخل، يعني الا تتكون الذات يعني ناقصينها بزاف ديال المواد وكتكون مثلا ما يعني خاصها détox، خاصها تنقى من الداخل، عاد كتبان لك ديك البشرة لامعة يعني كتبان واحد النضارة في البشره. باش يعطي مفعوله البنات كناخذ معاه هادشي vitamine C، ضروري من ال vitamine C باش كيتابسوربا في الذات ديالنا، ضروري من ال vitamine C. انا خديت هادي، حاولت ناخذ عاوتاني اسيرولا، لا عقلتو راه كنت déjà درت على ال vitamine C طبيعيه، هذه ماشي طبيعية 100% mais حاولت، حيت هذه فيها 1000 ملغ وكتشربوها يعني الصباح، كتبقى شوية بشوية كتعطي حتى هي vitamine C، حنا ما عارفين المفعول ديالها، كتعاون هاد الناك هذا باش يخدم، باش يتابسوربا مزيان في الذات ديالنا. هادو حتى هما البنات، يعني هادي كناخذوها كما قلت كلوريلا كناخذها قبل ما نفطر، كنفطر من وراء الفطور عاوتاني، يعني مثلا مع 10 او 11 على حسب ما فطرتو، كدوز واحد المهم واحد 2 سوايع تقريبا ورا الفطور، كتكون عاوتاني المعدة فارغه، وكناخذوا هادو جوج. NAC و vitamine C، وحده البنات اللي كناخذو ووحده ديال vitamine C، صافي، وحده في النهار لا غير. هذه البنات يعني تحاولوا ما امكن انكم تخليوها في بلاصة يعني تكون مظلمه. انا مخليهم في الكرتونه ديالهم، وزيدون هنا باش تعرفوا ان يعني خصكم تحافظوا عليها مزيان. انا مخليه لها حتى القطنه البنات، فيها القطن، ما خصهاش تشوف البنات الضوء، تخليوها في بلاصة مظلمة باش تحافظوا على الجودة ديالتها. كنظن غنكتفي بهذا القدر البنات، وندير لكم فيديو على مكملات الاخرين اللي باقين. نتمنى البنات نكون في هذا الفيديو فتكم ولو بالقليل، وما تنساونيش البنات جدادات اشتركوا في القناة الى عجبكم المحتوى بطبيعة الحال. نضرب لكم موعد الى فيديو مقبل ان شاء الله. مع السلامة.